البيت على كيفك، بس انا خايفة انه صعب عليك. نزحنا في الفترة المؤخرة نتيجة الحملة الشرسة على مناطق جبل الزاوي. طلعنا بثيابنا، يعني بدون أي مقومات المعيشة. سكننا هون، برمنا كل المنطقة ما لقينا غير هالنقطة هاي، هي بين الجبال والصخور. معيشة صعبة جدا بدون أي نظر من المنظمات علينا. شوف، ونحن مقبلين على فصل الشتاء، يعني الدروب وحل، الغبرة حاليا، التعليم ما في، خصوصا بدينا في المرحلة هلأ بداية العام الدراسي جديد، الطلاب داشرة بدون أي تعليم بدون أي شيء. والله طلعنا من الضيعة، ما طلعنا إلا غصب عنا، من القصف ومن ضرب الطيارات والصواريخ، ما بقى نقدر نقعد بالضيعة خالص. وطلعنا في هدومنا، ما جبنا شيء غراض معانا خالص، وجينا على مخيم لهون، جينا على المخيم القلعة، لا عم يعطونا أغاثي ولا عم يعطونا شيء، ما في غير الهواء. وهلا قلنا 3 أشهر والله ما شفنا شيء خالص، وقاعدين عم نستنى رحمة الله.